صباح الخيرات لكم جميعا. اليوم بدي أحكي بموضوع يحاول يربط يعني فكرة نحن بنفتكرها أنه هي اجتماعية وما بيأثر فيها دور الإنسان الواحد، بينما هو مؤثر جدا. في حقيقة علمية بتقول أنه تكثر وتزداد سنويا معدلات إصابة الأطفال اللي هن أولادنا وأحفادنا بمرض مثل فرط النشاط ونقص الانتباه اللي هو مشهور جدا، اللي هو ال ADHD، واللي هو أكثر مرض بيأثر على الأطفال بقدرتهم على التأقلم الاجتماعي وقدرتهم على التطور الطبيعي وكسب المعرفة، وأنه يكونوا أفراد مندمجين بالمجتمع ومتفاعلين وقادرين على أنه يستقلوا بنفسهم بالمستقبل وبيلحقوا مرض التوحد. في حقيقة علمية بتقول انه اكثر من بعض العوامل التي وجدت انه مترافقة لازدياد الاصابة بهدول الامراض هو التلوث ببعض المواد المكونة للمبيدات الحشرية والمبيدات المستخدمة بالمحاصيل الزراعية. هي الحقيقة تم إثباتها وفي أوراق قدمت حقيقة بناء على دراسات وملاحظات تجريبية ونتائج علمية. الآن إذا بدنا ننظر للأمراض الثانية بالجهاز العصبي اللي هي الأمراض التنكسية، الأمراض المناعية الذاتية، الاعتلالات العصبية اللي هي مجهولة المنشأ واللي كل فترة عم نكتشف إنه إلها علاقة بأحد الملوثات الكيميائية الغريبة والأملاح المعدنية، لعله من أشهرها وأبسطها التلوث بالرصاص وبالكروم وبالزئبق. واكيد انه مو معقول الاهل يجيبوا اكل ملوث بالرصاص او بالزئبق ويحطوه يطعموه لاولادهم، منه هيك الموضوع نهائيا. يا ترى نحن شو دورنا كأفراد لما بنشاهد انه في عنا عائلة بنعرفها او نحن بعوائلنا في طفل فعلا عنده فرط نشاط ونقص انتباه، او طيف التوحد، او طفل عنده التهاب دماغي او التهاب عصبي مناعي ذاتي، او انسان مصاب بالعته الشيخوخي، او حتى الامراض الدورية الانتيابية اللي هي فيها صداع مجهول المنشأ او فيها نوبات من الصرع الغريبة، او حتى الامراض اللي بتؤدي لتغير بالمزاج وتغير بالقدرة على العمل بالعطاء والتركيز بأسباب مجهولة، لأنه هي طيف واسع يعني نحن بنقدر نجمعه ببعض حالات مرضية. كل واحد فينا يستحضر بدماغه أو بذهنه إنسان بيعرفه مصاب بأحد هاي الأمراض، أو طفل بيعرفه مصاب بأحد هاي الأمراض. وبدي أحاول أنا أربط لكم إنه شو علاقته حقيقة بالتلوث البيئي اللي نحن بنحكي عليه، وخاصة التلوث بالمادة البلاستيك. الحقيقة كل إنسان سنوياً بيستخدم تقريباً أو بيرمي بقاذورات فيها تقريباً 85 كيلوغرام بلاستيك. الفكرة وصلت يعني دخلت لذهني وفكرت فيها بعمق لما رحت أنا على النرويج وكنت زائرة على عائلة كريمة، عائلة صغيرة هي أب وأم فقط، وكان الأب كل يوم وهو طبيب يوقف يعطي وقت يجمع المخلفات اللي عندهم بالبيت بمنتهى التنظيف والاحترام، لدرجة انه كان يغسل العبوات، يغسلها من محتواها حتى ما تعفن، ويفصلها ما بين بلاستيك وكرتون ومعدن او مواد مخلطة، ويهتم بتفاصيلها الصغيرة لدرجة انه الغطاء تبع القنينة البلاستيك او القطعة البلاستيكية يدور عليها ويجمعها بالعبوات بالمكان المخصص للمخلفات البلاستيكية. وكان يحطهم بعلبة بحيث انه مو بكيس نايلون حتى، يعني يحطهم بعبوات يفرغها ويرجع العبوة لعنده على البيت. وكان يعطي وقت لهذا العمل، وهو طبيب مشغول وعنده مهمات وعنده قصص مثلنا مثل كل الناس اللي موجودين بالحياة، كان يعطي وقت لهي العملية. فأنا فكرت إنه قديش معناتها الموضوع مهم لحتى هذا الإنسان شاعر بأهمية هذا العمل اللي لازم يقوم فيه يوميا، وشو استتباعاته بالنسبة لأطفاله ولأطفالنا ولأطفالكم كلياتكم، وحتى للإنسان اللي بيكبر كمان، لأنه هي الأمراض بتمتد تأثيراتها مو بس بالطفولة، بالكبر. هذا الموضوع الحقيقة كثير مهم. لما بنقول إنه 85 كيلوغرام وسطيا كل إنسان بيرمي بالطبيعة وبالبيئة، وبنقول إنه إذا العيلة فيها 5 أشخاص معناتها 85 كيلوغرام ضرب 5، وإذا كنا قاعدين بالحي فمعناتها الحي الواحد قديش؟ 380 مليون طن سنويا من المخلفات البلاستيكية ترمى على مستوى العالم. هلا هذه المخلفات وين بتروح يا ترى؟ المخلفات البلاستيكية بتروح بأماكن مختلفة، بتنزل بالمحيطات وبتنزل بالمياه وبتنزل بالتربة.
يعني حسب الاماكن اللي نحن بنجمع فيها المخلفات وحسب الدول، فهي قد تختلط بالمحيطات وقد تختلط بالتربه. الحياه البريه الطبيعيه هي ناشئه من التراب ومن المحيطات. المحيطات فيها نسبه تلوث عاليه، ولكن التربه فيها نسبه تلوث اعلى. المحيطات والتربه هي المصادر اللي بتاكل منها. يعني تخيلوا انتم الحياه البحريه قديش نحن بنقول انه كل الاطعمه اللي بالبحر هي مفيده، سواء النباتات او الجراثيم او الفطور او الطفيليات تبع البحر او بقى الحيوانات البحريه، يعني من الاسماك الصغيره للحيتان اللي نحن كلها بناكلها، ولا حتى الانواع المختلفه من المخلوقات البحريه. كذلك بالتربه، النباتات بتاخذ هي المواد من التربه، الحيوانات بتاكل من التربه، نحن نفسنا عايشين على التربه بنمشي عليها بندعس عليها، لانه يعني حتى في امتصاص عبر الجلد. فتخيلوا انه هي المخلفات قديش عم تعمل تلوث. كل التلوث البيئي البلاستيكي الموجود بالكره الارضيه فقط 10% مع كل الجهود اللي تمت على مستوى العالم يتم استخدامه بالصناعات التحويليه، يتم اعاده استخدامه وينتج منه مواد بلاستيكيه جديده. ولكن في 90% تخيلوا من التلوث السنوي يتراكم بالبيئه. معناتها 90% اللي بيتراكم بالبيئه كل سنه عم يرفع درجه التلوث الموجوده بالمحيطات وبالتربه. هي اللي هي بتجيب لنا مياه الشرب لعنا. نحن بنجيب منين؟ بدنا نجيب مياه الشرب من المياه الجوفيه اللي هي متصله بالمحيطات ومتصله بالتربه. من المؤكد انه هناك ملوثات بالمواد البلاستيكيه حتى موجوده بمياه الشرب بدرجات متفاوته طبعا حسب درجه الحضاره الموجوده فيها هي الدول، ولكن هي موجوده اكيد. الان بدي اوضح لكم نقطه صغيره كثير، انه التلوث بالبلاستيك يقسم الى شقين، في شيء اسمه مايكرو وفي شيء اسمه ماكرو. تخيلوا انه المايكرو هو بس من 2 ل 5 ملم، اما الماكرو فهو اي شيء اكثر من 5 ملم. يعني اذا اخذنا هي الشلمونه، بس هي الشلمونه الوحده هي بالماكرو اسمها، وهذا الكيس النايلون بالماكرو. انا ما عم احكي على الاشياء البلاستيكيه الضخمه اللي مثل هي القطعه اللي هي اذا فتحتوها هي شو ماكرو، هي بتكفي، هي بتطلع يعني تقريبا وزنها حوالي 500 جرام. هي انا جتني بعبوه واحده تبع صحن شوكولا. يعني تخيلوا كم صحن شوكولا وقديش ماكرو بوليوشن بالبيئه بيسببه. مو استهلاكي انا من كاسه بلاستيك او شوكه بلاستيك او صحن بلاستيك، لا، هديه بسيطه انا باخذها لناس انا بحبهم، بصفوا على وشها شويه شوكولا بينما الصحن كلياته معبى تلوث ليس له داعي. يعني ما له داعي هذا التلوث نهائي، منه لاستخدام لصحن او شوكه او معلقه او كاسه، يعني غير مفيد وغير مجدي. وما انه هو كيس بلاستيك انا بحمل اغراضي وبرجع فيه على البيت، ولا له كيس قمامه كبير بجمع فيه القمامه انا من انه توقع بالطريق. فلذلك اللي بيقعدوا بيقولوا انه انا طب نحن وين بدنا نحط اكياس القمامه؟ الحقيقه المطلوب مننا هو مو ايقاف استخدام المواد البلاستيك ابدا، ولكن التخفيف من استخدامها. يعني على الاقليه حصرها بالاستخدام الشخصي الضروري. يعني اذا فيني استخدم كيس ورق وقت بروح على السوبر ماركت اخذ معي كيس ورق ما في مشكله. اذا فيني استخدم حقيبه بقدر كل مره ارجع اعبي فيها باخذ معي حقيبه. اذا بقدر احول شربي للماء عبر الفلاتر احسن ما ضل عم اشرب من الزجاجات الماء البلاستيكيه وضل عم ارمي يوميا اعداد هائله من هذه الزجاجات اللي هي ما لها داعي. اذا بقدر اطلب انا انه يحط لي العصير بعبوه زجاجيه باخذها معي انا لعند بياع العصير، هذا امر ما فيه شيء. نحن غير مطلوب ابدا انهاء استخدام البلاستيك، بس مطلوب من كل فرد يفكر لما بينظر لابنه او حفيده او اخوه او قرايبه انه عنده اصابه بالتوحد او عنده اصابه بفرط النشاط او عنده مرض ما عم يعرف سببه، عنده اضطراب مزاجي ما عم يعرف سببه، يعرف انه يمكن هي الشلمونه بس اذا خفف استخدامها بغير داعي، او هذا الكيس الصغير اللي ما له داعي، او هي رفض عند بياع الشوكولا تنحط حتى بهي الكثافه. يعني انا ما بطلب انه ما يحطها، بس بيقدر يحط اقل كثافه. يعني هي انا اذا بدي افتح لكم اياها بتشوفوها كثير كثيفه، بالامكان انه يحط طبقه كثير رقيقه وهميه تحت ومنفوخه بالهواء، يلاقي اي طريقه ثانيه يزين الصحن بدون ما يعمل. ونحن نطلب منه للبياع نقول له نحن ما لنا مضطرين لكل هالكميه من الاكياس، في وحدات غذائيه بتتوزع بالمناسبات بالاعياد، ممكن انه تتحول لورقيه وكرتونيه.
ممكن نحطها بأكياس دانتيل بنرجع بنعيد استخدامها مرة ثانية. بنحاول نحن كأفراد يعني نشعر ونستشعر بأهمية تخفيفنا من استخدام البلاستيك، لأنه المواد البلاستيكية هي ما بتتكسر وبتتحطم لمواد أساسية، لمكوناتها الأساسية، لا، إما أن تتحول إلى قطع ميكرو بالميكرون، وبيبلعوها الأسماك بالبحر والطفيليات والفطريات وحتى وحيدات الخلية اللي نحن ما تعتبر قاتلة إلنا، ولكنها تحمل سموم لما بنشرب من مي أو بنبلع من مي مسبح أو مية بحر او بنمسح شغله بايدنا وبناكلها. في احاديات خليه بالبيئه موجوده، هي عم تبلع من هدول المواد، او انه عم تجينا حتى عن طريق مياه الشرب، او حتى لما بندعس على شاطئ البحر، لانه شواطئ البحار فيها اعلى نسبه تلوث، صايره بتجمع بين التلوث اللي هو بقلب المحيطات والبحار واللي بالتربه، ونحن بنكون عم نمشي عليها حوافه وعم نشعر انه نحن عم نمشي على بيئه كثير فطريه وطبيعيه، لكنه حتى عبر الجلد ممكن انه تم امتصاص هاي المواد. انا ما بدي خوفكم، الجسم البشري قادر على انه يتحمل درجه من التلوث، ولكن اذا تعدينا هي الدرجه من التلوث حسب جيناته كل انسان ما بيقدر يتحمل هي الدرجه، ففي ناس بيسبقوا ناس بالاصابه بهي الامراض، لذلك مو كلياتنا بنصاب بنفس السويه من التلوث، بس في ناس ما بيتحملوا وفي ناس بيتحملوا، لكن بده يجي يوم ما عاد تقدر الكرة الأرضية تتحمل إنه يعيشوا عليها بشر وهن صحيحين ومعافين لدرجة محددة من التلوث. نحن بدنا نتعاون كلياتنا إنه نخفف درجة التلوث البلاستيكي وليس أنه نقضي عليه، وكل إنسان يستشعر أنه هو واحد ومهم أنه يجمع قمامته أو يخفف على الأقل، يطلب من الآخرين ويقبلوا منه أنه التخفيف من درجة التلوث البيئي اللي موجود بحياتنا اليومية وبأعمالنا اليومية. يعني أرجو أنه أكون قدرت، يعني ما طولت عليكم، بس قدرت أوصل لكم هالملاحظة المهمة العملية اللي كل إنسان في له دور فيها. وشكرا كثير لاستماعكم، وإن شاء الله يكون هالفيديو مفيد وتعمموه وتبعتوه للآخرين، لأنه حقيقة له علاقة مباشرة ووثيقة بالأسباب الأمراض وبالتحاليل الدموية اللي نحن بنعملها وبالحالات المرضية اللي بنكشفها كل يوم، وما بنقدر دائما نساعد المريض بسرعة إنه يرجع لحالة الشفاء. ويعطيكم العافية.